السلام عليكم حبايبي الغاليين. اليوم جبت لكم review عن جهاز Foreo Luna Mini 2 ال copie او المقلد. لو حابين تعرفوا الفرق بينه وبين الاصلي وكيفية الاستعمال والسعر والنتيجة وايضا النصائح قبل الشراء، تابعوا الفيديو للاخير. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا like واشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. نبدأ على بركة الله. ال Foreo الأصلي يجي بكل الألوان: الأسود للرجال، الوردي للبشرة المختلطة والجافة والحساسة، أما الفوشيا للبشرة الدهنية. ونستطيع شراءه إلا على الموقع الخاص ببيع ال Foreo فقط، وسعره غالي جدا هنا في الجزائر، يدير من 1.5 مليون حتى 3 ملايين. ال Foreo مصنوع من السيليكون لعدم تكاثر البكتيريا. نصيحتي قبل ما تشريوه تجربوه في المحل قبل، يعني قبل ما تخرجوا بالمحل. يباع عند محلات بيع مواد التجميل cosmétique، وتشوفوا اذا كان معاه chargeur. ال chargeur يجي في هذه العلبة، دوك نوري لكم chargeur، وأيضا مكان تركيب الشاحن في مكانه أم لا. هذا مكان تركيب وين توضعوا الشاحن، تشوفوا الدائرة إذا كان في المنتصف أم لا. لكن لقيتوها في الجنب كيما أنا كي شريتو، هذا حطوا échantillon، حطوا في المحل échantillon باش تجربوه كي تدخلوا، يعني تشوفوا العلبة يعني في الواجهة تاع المحل. انا كي شفته عجبني وجربته عجبني، بصح كي عطاني واحد اخر مكتوبه هنا Forever، ماشي مكتوبه Foreo. كي روحت للدار، يعني صراحة كي شعلته ما الضوء تاعو مش قوي، ولهذا يعني كي تروحوا تشريوه جربوه قبل كل شيء في المحل، وتشوفوا العلبة لكن فيها chargeur. هذا تقدروا تركبوه في chargeur تاع الهاتف. هذه المكان تحطوه في ال chargeur تاع الهاتف، وهذا المكان تركبوه من هنا بهذا الشكل كما تلاحظوا معايا. انا اللي عطاهولي هذاك الاول كانت المكان تاع الشاحن كشغل جابد شويه، ولهذا حبيت نرجعهولو. يعني قبل ما تخرجوا من المحل تأكدوا من كل شيء، يعني تكون الشاحن فيه وأيضا المكان هذا، وتكون ال Foreo بهذا الشكل تماما، يعني ما يعطيكمش شكل واحد آخر. كما تلاحظوا معايا تكون الشعيرة تاعو بهذا الشكل. كما قلت لكم رجعت هذاك اللي مدهولي ال marque اللي مدها لي، وديت هذاك اللي كان حاطه في الواجهه تاع المحل هذا. كي جربته صراحة عجبني. كي حطيته في la charge هو يشارجي، يعني يحكم في الشاحن يطول، وايضا الشعيرات نتاعو من السيليكون. الاصلي الشعيرات نتاعو يجيو هذوما يجيو يتمخطوا، يعني كي ديروهم هكا يطوطوا. جربوه كي تكونوا في المحل جربوا، لكن لقيتوهم يابسين، يعني ما يطيطوش مليح، ما يتمخطوش يعني مليح، عرفوه بلي يعني الماده تاعو مش ملاحه. كي لازم كي تسلو شويه يجيو يطوطوا شويه بهذا الشكل. اما الحجم سما ما كانش فرق بينه وبين الاصلي، نفس الحجم. السعر شريته ب150,000، السعر تاعو ب150,000، وفي فيفا مول لقيته ب128,000. يعني السعر يختلف من محل لآخر، والنوعية أيضا كاين نوعية رديئة حذاري منها، يعني تخرب في ساعة. كاين وحايد يبيعوا أنواع في ساعة يفسدوا، حذاري ما تشريوش، يعني تشوفوهم حتى من الشكل تاعهم مختلف. أما طريقة الاستعمال، نبلل الوجه بالماء، نضع كريم التقشير أو الصابون أو أي كريم متعودين عليه، ثم نبلل ال Foreo. أنا نستعمل هذا المقشر من Clean and Clear. منظف يومي لفرك البشرة وإزالة الرؤوس السوداء، يدير 75,000، يعني رائع. يعني كي جربته أعطاني نتيجة مبهرة. وأيضا ساعات ندير هذا gommage Caliderm. وتقدروا تستعملوا كريمات كي ديروا، تحبوا ديروا massage ليلي، ديروا par exemple في crème Nivea Soft، ولا كي تنوضوا الصباح ما عندكمش، يعني ما تستعملوش اي كريمات واي يعني مقشرات، كي تغسلوا وجهكم بالصابون تستعملوا الفوريو. كما قلت لكم، بعد ما نبلو الفوريو ونوضعوا المقشر على الوجه او الكريم على الوجه، نشعلوه، يشعل من الدائرة هذه. كما تلاحظوا يدير ال vibration كما يدير، وعنده زائد وناقص، هذه تزيد السرعة وهذه تنقص. ننصحكم ما تزيدوش ياسر السرعة باش ما تدوخوش. هذه السرعة فيه 8 سرعات كما طلع، عقد ما نزيد عقد ما يزيد، لكن تلاحظوا معايا. وكي تنقصوا من هاد الجهة الناقص. انا ننصحكم ديروا السرعة الثالثة، يعني ملاحة ما تصدعش الراس. ونزيدو نطفيوه من هنا، ويشعل فيه هذا الضوء كما تلاحظوا معايا، الضوء ازرق بهذا الشكل. وايضا كي نستعملوه نديروه على شكل دائري بهذا الشكل. بعد ما نبلو البشرة ونديرو المقشر او الكريم، نديرو بشكل دائري على الوجه والرقبة والشفاه مدة 5 دقائق، ثم نشطف بالماء. كما قلت لكم نغسلوه مليح بالماء، نحيو هذيك الترسبات تاع الكريم اللي درتوه ولا المقشر، نغسلوه جيدا. وايضا نسيت باش نقول لكم بلي هذا للوجه، قشروا به الوجه، وهذه الجهه نديروا به جهه الانف وتحت العين، يعني هذه ديروا بها الجهات يعني المنحنيه في الوجه، والجهه هذه ديروها جهه البشره الخشنه مثل الجبهه مثلا، نديروا بها هذه بالجهه هذه. كما قلت لكم نغسلوه مليح، بعدها نطبقوا، وبعد ما نغسلوه نشفوه يعني بمنشفه، ما نخليوش يعني مبلول، نشفوه بمنشفه. وبعدها نطبقوا، بعد ما نشفوا الوجه نطبقوا كريم مرطب للبشره. كما تعرفوا التقشير ينشف البشره، انا نستعملها يوم بعد يوم، ما لازمش تقشروا البشرة كل يوم لكي لا تصبح البشرة حساسة والجلد يرقاق. رأيي بعد ما استعملتها صراحة نعطيكم يعني رأيي الخاص، نعطيها علامة 10/10، مع أنها تقليد. بعد ما استعملتها حسيت وكأن ملمس البشرة باللوري، شغل تمسوا حاجة بلورية الملمس، وكأنك مسيتي الزجاج، رطوبة فوق العادة صراحة. موالفة ندير مقشرة طبيعية وكريمات تقشير، لكن نتيجة الفوريو أكثر نعومة وإشراقة للوجه وانتعاش، يعني إحساس رائع. بعد ما استعملتها من أول مرة حسيت بالفرق. الشحن تاعها يدوم طويلا، لو تشحنوها مرة يدوم الشحن لعدة شهور، ربما تشحنوها مرتين في العام فقط. هذه ميزة رائعة في ال Foreo. ونسيت باش نقولكم باللي تجي في علبة بلاستيكية بهذا الشكل، وتجي فيها هذا الغلاف توضعوها فيه باش تحافظوا عليها بهذا الشكل. وفي الأخير نتمنى نكون فدتكم بالقليل عن ال Foreo Luna Mini 2 التقليد. وأترككم في رعاية الله وحفظه، في انتظار فيديوهات أخرى إن شاء الله. مع السلامة أحبائي.